شحال من برمجة ولكن. هذا التطبيق كتحاول تبرمجو لحد الان ما توفقتيش فيه. آه. وكتبدا البرمجة ولكن كتوقف، شي مرحلة كتوقف. مثلا دا يقول لك شنو بغيتي دير بالبرمجه؟ شنو هو الهدف؟ يعني في هذا التطبيق شنو بغيتي تبرمج يعني باش يولي يتحكم هو في الحركة ديال الاله؟ خص ديك الدوزان تاع دوك les chemins تاع الحساسين وداكشي. D'accord. وديك داك الكود البرمجي خص. كود البرمجه، اييه، الكود ديال ال programmation. صافي، مزيان. صافي، donc غادي خصك واحد دوره تكوينيه تستافد منها. donc غادي نشوفوا مع الاستاذ وغادي ان شاء الله ياثرك ويكونك حتى تبقى دير البرمجة مزيان. صافي، ندير معك واحد الحصص، صافي، تولي ان شاء الله نديرو في الاول واحد الحصص حضوريه.